فايتين لجوا. جينا عليه هذيك المرة بس كنا عم ننزل على اليوتيوب، هلا غيرنا ال format ننزل على الانستغرام. والله عم توجعني اصبعتي بعد الوقعة اللي وقعتها هون، فات فيني هذا الدالوب. نحط هالسماعات، هدول السماعات بسمع فيهم وبسجل فيهم مثل الليلة والذئب. هلا فتنا لهون على الاكسبو. والله هي الاصبعه، شايفين هي الاصبعه هي ابو ظبي بلازا. ابو ظبي بلازا عفوا، معلق معنا الاكسبو من اخر مرحلة. فهلا بابو ظبي بلازا كثير مكان مرتب من جوا، خليني اصور لكم اياه. شايفين كيف في كافيه هون على الجنب، مرة قعدنا فيها مرتبة. اطلالة لبرا. طبعا بكره او بعد بكره في عاصفة ثلجية. شايفين كيف الطلاب؟ ايه هون بلا طاقية طول شعراته. عاملين شجرة عيد ميلاد كتير حلوة. شايفين كيف ال decoration كتير مرتب. هيك فتنا على مطعم انا وابو الهيم. شو ابو الهيم؟ طبعا هذا همام بحب اكلة البلوف. وهذا مطعم كازاخي صح؟ International. هذا international. Central Asia. Central Asia، اسيا الوسطى. مطعم يعني عنده اطباق اسيا الوسطى من كازاخستان واوزباكستان وطاجكستان.